سعدية أنا أنا هم ماريدك. لا عبالك بس أنت انظلمت بهاي الزيجة، أنا هم انظلمت، على الأقل أنت تقدر تحب غيري. شوفي أنا لما كنت أسمع منها الحب ابتلاء، لين حبيت مريم وابتليت فيها. لو كان بيدي كان دس على قلبي وحبيتك. معقولة اتزوج بنت عمي وقلبي مع الشخص اللي دش بينا بس عشان يطيحنا؟ الحين ايش فيك تبكين؟ ما اتفقنا نتكلم بصراحة؟ اشمر علي، كذب علي، قول لي احبك، قول لي انتي احلى وهلا شافتها عيوني، كذب علي. الله يخليك، تكفى الله يخليك، بس خليني احس عندي ظهر. يما هذا السنع ود مرتك تغدوا برا غيروا جو، باكر تصير ام عيالك. اي يما انا شفت اصلا ضايق خلقها، كنت اطلعها غير جو. لا شيبه ما تين معنا دام ابوي مسافر. لا يبا، دام ابوك مسافر انا ابي القى لي فرصه انظف البيت، اغسل الزل، انظف، اعدل. خوش سعديه، يلا يبا متى جوعانة؟ يلا جايه جايه، انا جاهزه. شنو هذا؟ شنو كاشخة؟ تطلعين معاي كذي؟ إيه شنو ما عاجبك؟ روحي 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 مسح المكياج وعدي شعرك يلا عشان نطلع. لا بالله. شوفي إذا ما راح تمسحين مكياجك أنا ما راح أطلع معاك، قلت لك. بالطقاق. زين. يما شنو الغداء؟ أنا اليوم بتغدى بالبيت. لا أنتم مو من صدقكم أنتوا الاثنين، دحروا شيطان عنكم عشان سالفة تافهة تتزاعلون؟ لا خالة مو تافهة، ابنك هو اللي تافه. انت اللي تافهة، تبيني اطلع معاك بهالمكياج عشان الشباب يخزنك وتهاوش وياهم؟ وانا ساعتين بالغرفة دا اسوي شعري ومكياج على مودك تالي تقولي نقعد ناكل بالبيت؟ خليك، اكل اكل امك، كان يطالع ويا صديقاتي. سعدية، سعدية، هذه غير سالفة. شفتي امه؟ هذه اللي تحنون عليه عشان ارجع لها، سويت لي ستايل سيمون. عن ابو شكلك.